انا حاليا دابا كاين في العاصمة الخوت ديال كازاخستان اللي هي استانا. غتعرفوا معايا على وحده ما بين اغرب العواصم اللي كاينه في العالم الخوت، واحد العاصمة اللي وفايته الوقت ديالها. دابا حنا في 2025، المعيشة اللي كاينه هنايا الخوت تقريبا 2030 2050، فهمتوا كيفاش بحال هكا. تعرفوا معايا على السبب علاش استانا دايرة بحال هكا. هاد البيكارات الخوت كاين حتى les trottinettes، هادو كيتستعملوا، هادو ديال الناس كاملين، فهمتوا كيفاش. كاينه application بها كتخلص وكتستعمل. هادشي هاد ناطحات السحاب الخوت راه شي حاجة عادية هنايا normal. داكشي غن partager معكم في هاد الفيديو اللي غادي يصدمكم ان شاء الله. وخصني نركز الخوت في هاد الفيديو ان شاء الله، ن partager معكم الشعب، حيت الشعب كنحس به منغرق شي شوية بحكم انهم يعني دازت عليهم حتى هما مساكن يعني الاتحاد السوفيتي والتاريخ ديالهم فهمتوا فيه بزاف ديال تضرروا بزاف. فهادشي كامل غن partager معكم التاريخ، المعلومات، داكشي. غتاخذوا معايا نظره شاملة على الدولة ديال كازاخستان اللي اصلا ما كتسماش كازاخستان، سميتها الحقيقية والاصليه في اللهجة الكازاخيه الخوت قازاقستان، قازاقستان. شوفوا معنا الخوت ال plan اللي قلت لكم، البنايات الغريبة اللي كاينه هنايا. تخيلوا معايا دابا هادي الشكل ديالها كي داير ياك، لداخل الخوت راه خاوي، فهمتوا يعني ماشي ما دايرش هكا، لا لداخل خاوي. سولتو شنو كاين هنايا لداخل في هاد البناية ديال الزاج. رحمه اكاديمية ديال الموسيقى. المهم حنا ندخلو نشوفو شنو كاين هنايا. شتا ها هو الخوت العالم ديال كازاخستان، هو هذا هكا داير العالم ديال كازاخستان، فيه النسر، فيه النسر. هادي عبارة على الشمس، وهاد اللعيبات هادو الخوت العدد ديالهم 32، كيدلوا على الاعراق الاولى ديال الدولة ديال كازاخستان الخوت، البدايات ديال الدولة ديال كازاخستان. وهذا الخوت هو الشعار ديال مع انا اجنبي وتبان مفروش، فهمتي زعما ماشي شي واحد ولد البلاد زعما غيدخل غير يريح عادي، لا كتبان مفروش. ها الخوت القاعة شتا دايرين شي casting واقيلا. الخوت الديكور اللي قلت لكم راه خاوية من الداخل، فهمتوا. هذا المركب اللي دابا انا فيه اللي هو اكاديمية ديال الموسيقى والفنون، شتي راه خاوي من الداخل. شتا شتو كيفاش داير الشكل ديالو، ها هو. اناربيك اناربيك اندربيك اناربيك اناربيك اناربيك، ما شاء الله. مسلم ما شاء الله ما شاء الله. You work here, work. Yeah, you. هادو دابا غيركبوهم هنايا. Good good good. This شتي درت لي هكا زعما الكولا. تيديروها هنايا وتيديروا هاد اللعيبة اللي دايرة بحال الرخام تيسدوا بها لتحت. Thank you. Thank you, thank you so much. ما شاء الله. انا ماشي الهدف ديالي نوريكم كيفاش كيتخدم هذا الشيء، راه اي واحد يخدمو، فهمتوا كيفاش. راه انا نيت نتعلم ليها ونخدمها راه عادي. انا الهدف ديالي هو نصور لكم الناس، فهمتوا كيفاش تيتعاملوا مع الاجنبي وكيفاش وكيفاش وكيفاش. فالخوت الاعراق اللي منتشرة هنايا في كازاخستان، يعني المكونات ديال العرقية ديال كازاخستان. انا ندير هكا ندوي معكم باش نتوما تشوفوا الديكور كيفاش داير. هي عبارة عن الكازاخ ولا القازاق كما كيتسماو في اللهجة الكازاخيه، بالاضافة للروسيين والبيلاروسيين، يعني الروس والبيلاروس، بالاضافة للاوكرانيين الخوت، الاوكرانيين هما منتشرين هنايا، التتار والايغور. الايغور الخوت هما هذوك المسلمين ديال الصين، فهمتوا كيفاش. واحد النسبة منهم قديما جاو واستقروا هنايا بالضبط، استقروا في المناطق الشرقية ديال كازاخستان بالضبط، المنطقة ديال جبال التاي، فهمتوا كيفاش. وانصهروا مع الشعب. واو شفتوا كيفاش. هادو الخوت كاين بزاف منهم، هما كاين هنايا وكاين عاوتاني شفتوا الجهة الاخرى حتى هما كاينين بحال هكا copier-coller. هاد البنايات اخوتي كتشوفوا هنايا راه كتلقاهم يعني ساكنين فيهم الناس، وتقدر تلقى فيه مقر ديال شركة، وتقدر تلقى فيه حلاق بزاف، سوق، مول، فهمتوا كيفاش؟ يعني مخلط داكشي. عندهم hostel، فهمتوا؟ بحال دابا انا العمارة اللي عندي فيها ال hostel، تحت كاين ال hostel، حداه كاين حلاق في نفس العماره، فهمتوا كيفاش؟ فوق منه كاين محامي، حداه كاين، فهمتوا كيفاش؟ شوف هاد الغرفة قداش الخوت، شفتوا الدور ديال هاد الغرفة؟ يعني الا جاب الله ملي كتوضا يعني جسمك كيبقى فيه الماء، فهمتوا كيفاش؟ في هاد اللعيبات ديال هكا. Morocco، Morocco. السلام عليكم. What is your name? Okay. كيف حالك؟ الحمد لله. أنت كيف؟ I know Arabian, yeah. Arabian and English. Arabian, but it's a bit. لا لا، I'm جيد. just learning. Everything here. Tourist. Tourists. Yeah. I mean, for time. week. 2 or 3 week. Week. Okay, in Astana. No, أكثر. أستانا. Yeah. What about Almaty? You should see the Almaty. إن شاء الله. You should. إن شاء الله. So thank you. Goodbye. What is your name? Oljas, man. Oljas. Oljas. Oljas, yeah. Oljas. أوجاس. خصني نمشي ناخذ الحذاء ديالي باش نطلعو نصليو ان شاء الله. شوفوا الخوت هنا عندهم المرحب كيفاش داير ما شاء الله. قاعة ديال اللوطو، بيت الماء ما شاء الله. قليل الناس اللي تيقولوا بيت الماء ياك. شوف الديكور كيفاش داير. 25, 25, 26, 30, 16. انا اصغر منك بعام، انا اصغر منك بسنة. انا اصغر منك بسنة. 22. 22. Ah. Oh, We're your just- friend? Yeah, my friend. 25. 25. I'm 23. Ah. You're 22. 24، 23. انا 22. شوف الخط ديالكم كيفاش داير. دابا نمشيو ان شاء الله نصليو. قال لي كيفاش كتصليو نتوما؟ هما كيصليو هكا. Let me show you. شنو هما تيديروا؟ حنا هنا. Yeah. You can do? This one. انتو حنفي؟ Yeah, we're Hanafi. مالكي. Big mosque الخوت، هذا هو المسجد الكبير هنايا في أسطنة. شوف وهذا اللون الخوت، هذا الزرق كتلقاوه بزاف، هذا اللون هذا نيت اللي كاين في ال flag، في العلم ديالهم الخوت. شوف كاين تما كتلقاه بزاف هنايا. العيالات اللي كيبغيو يدخلوا يصليو وكيكونوا مثلا ما لابسينش لباس يعني يخول لهم باش يدخلوا يصليو به، كيلبسوا هذه. فهمتوا كيفاش؟ ديال العيالات هادو، فقط ديال العيالات. والحاجة اللي لاحظتها هو انه البلاصة ديال الصلاة، دابا سالينا الجماعة، فهمتوا كيفاش؟ فالعيالات مخلطين مع الرجال في القاعة ديال الصلاة، ولكن حيت سالينا الجماعة، فهمتوا كيفاش؟ سميت واحد الريحة واعرة الخبز. It's close to Arabic. هذا اتاي مع الحليب الخوت. الصراحة صحاب لي غيكون ماضي كثر. صراحة جاني عادي، فهمت كيفاش؟ ما عرفتش الا درت معاه السكر كي غيجي. So we've just ordered here for you the surname Kazakh food. It's a shurpa. Let me Shurpa. show you. Yeah, shurpa. Sorpa in Kazakh. Sorpa. In Russian, shurpa. شوربة. واو بطاطا. It's a Kazakh meat, horse meat. Yeah, baursak. باو Baursak. باورساق. Baursak. Tasty, tasty. لا تستي. So العجينة مقلية. yeah. So we're just melting and its name is kaymak. قيماق. ميلك. From the milk, yeah, and it's just how to say. هاد اللعيبة دي حلوة، هاد la sauce sweet حلوة. صحاب لي غتكون بحال المايونيز ولا شي حاجة، فحلوه. الخوت الحاجة اللي عجبتني اكثر من غير الماكلة اللي باينة فيها واعرة، هذه دقتها الخوت واعرة الصراحة. الحاجة اللي عجبتني اكثر هي هادو فاش كيحطوا لك الماكلة. شوفوا الديكور كيفاش داير. Morocco. شوف داكو كيفاش داير. ايوا بودر. شوف الزخرفه، يعني فن، تاكلش زعما في ماكله تفصيل عادي ولا لا لا. شوف داكو كيفاش داير، صراحة واعر عندهم هادشي والله الا عجبني. With Kazakh language Woyu. Woyu. هادشي دابا اللي كاين هنايا بحالو كاين في ال flag ديال كازاخستان. هما عندهم واحد الثقافة، هي ان من بعد ما كيساليو اي وجبة، خاصة الا كانوا فيها الناس بزاف، تيديروا الدعاء، فهمتي؟ قالوا لي دابا انا اللي ندير الدعاء، فهمتي كيفاش؟ اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا. Let's make it. السلام عليكم to Morocco. All friends. Thank you. والله الا الدراري الله يعمرها هذا، الصراحة التعامل ديالهم زوين بزاف. ودابا هما غيمشيو لالماتي، واحد المدينة كاينه في الجنوب، وانا والدري غنمشيو لواحد الجامع الخوت عندهم هنايا، هو اكبر جامع. انا يصحاب لي بلي هذا هو اكبر جامع، هو هذا اللي كتشوفوا، ولكن اكبر جامع بعيد شوية. غنمشيو ناخذوا ليه طاكسي، وهما هنايا كيستعملوا واحد l'application سميتها ياندكس ديال المواصلات. الشيفور كيشوف فيا من المراية، جيت فاش يعني عرفني ماشي ولد البلاد. Түсіреді екен да, көрсетіп, мешіттерді насихаттап жүреді екен. دات لي التوتر دابا ملي دورت لي الكاميرا دات لي التوتر، ما بقاش كاع كيشوف الدجاج، ما بقاش كيشوف في المراية، والله ما بقى كيشوف فيها الخوت، دات لي التوتر. Big Moscow. In Moscow, Abu Dhabi. Abu Dhabi, Zayed Khalifa Masjid. عند كبير كما مثله كما مثله. هاد المعلومات الخوت على هاد الجامع انا نوريهم لكم دابا. الجامع كان تاسس 2019 وسنة 2022، وعلى حسب المعلومة اللي كاينه هنايا انه كيهز 30,000 مصلي. هذا المسجد هذا شكون اللي بناه؟ بناه الرئيس ديالهم اللي هو نور سلطان. شنو اللي كيهوز؟ هو قال ابي. ابي. ابي اكي في اللغة الكازاخيه اكي. ابي. ابي. اسماء الله الحسنى مكتوبة اخوت في الحيط، شفتوا كيفاش؟ ما شاء الله ما شاء الله. ونقول لكم واحد اللعيبة، هاد الدري اللي معايا الخوت راه امام. امام اسمي سلامك سلامك. امام. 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 هاد الدري اللي معايا ما شاء الله راه امام الخوت، امام في واحد المسجد في واحد المنطقة خارجه شوية على المدينة ديال اسطنه. ما شاء الله ما شاء الله. هذه هي البلاصة اللي غندخلوا لها دابا، ها هي الدخلة ديالها من هنايا. الخوت اللي كتشوفوا مورايا عبارة عن مول، مول الخوت، ولكن الشكل ديالو الخارجي عبارة عن خيمة تقليدية ديال البلاد ديال هنايا ديال كازاخستان. المساحة ديال كازاخستان تقريبا الخوت، اخر نقطة في الشرق هي اسطنبول، واخر نقطة في الغرب هي لندن. تقريبا شاده اوروبا كاملة من الشرق حتى للغرب. هذه هي المساحة ديال كازاخستان الخوت، فدوله كبيرة ديال بصح، وفين ما مشيتي غادي تلقى الرحال. علاش؟ حيت اصلا الدولة مبنية على الرحال، الثقافة ديال الدولة والحياة ديالهم مبنية على الرحال، على الترحال الخوت. فالترحال كيحتاج واحد المأوى لذوك الرحال اللي هو الخيمة، واللي كيتسمى باللغة الكازاخيه اليورت. وهذا الخوت الشكل ديال الخيمة التقليدية، هي صراحة الشكل ديالو قريب للخيمه، ماشي 100% كما الخيمة التقليدية، ولكن راكم عارفين خيمة تقليدية بلمسه عصرية داروها هنايا. شوف الخوت واحد اللعيبة زوينة دايرينها هنايا، شوف شوف شفتها دابا. هاد خونا هذا غادي، فهمتوا، غادي شاد الطريق كيدور البيكالا. شفتوا هاد البيكالا اش كدير؟ كتحرك هاد السلك هذا اللي كيحرك هاد الحديدة اللي كيخليه يديه يتحرك. هو راه مول عادي، فهمتوا كيفاش؟ يعني الداخل ديالو بحال اي مول، فهمتوا كيفاش؟ علاش ركزات في المعمار ديال هاد المدينة انه يكون واو؟ حيت بغات تجيب الاستثمارات الاجنبية. راكم عارفين الاستثمار الاجنبي كيساوي الفلوس، والفلوس كيساوي التطور ديال الدولة. هذا الخوت غيبان لكم بحال واحد ال plan، بحال واحد l'hôtel كبير معروف كاين في الامارات بالضبط في دبي، ولكن هذه منشاه عادية هنا، فهمتي؟ منشاه عادية لا صح، عادي زعما الناس ما مسوقينش لها، قليل فاش كيتصور معها شي واحد. كازاخستان هي اخر دولة خدات الاستقلال في كاع الجمهوريات اللي كانوا تحت الاتحاد السوفيتي من بعد ما انهار في 1991. الرئيس الاول ديالهم اللي سميتو نور سلطان نزاربايف، اقل من 20 سنة. شوف كيفاش راه الدولة الخوت، اقل من 20 سنه. شوفوا كيفاش راه واحد التطور معماري اشكال رهيب الخوت ديال بصح، تطور معماري، مكانه اقتصاديه، راه اغنى دولة الخوت في اسيا الوسطى، عندهم النفط الغاز، تاسع منتج للنفط الخوت للبترول في العالم، تاسع منتج. شوف كيفاش داير بيضاوي الشكل، فهمتوا كيفاش؟ يعني كيديروا هنا شي بنايات اللي في شكال. الخوت دابا يلاه وصلت للوطيل، دابا كنفرق لكم غير بالكاميرا حيت ال GoPro ديشارجات، وملي كديشارجا خصها وقت باش تشارجا، ولا سخنات صافي كتطفى ما تعقلش عليك في التصوير. شي دراري لعبت معاهم البارح، دراري زوينين دراري صغار والماتش كان واعر، فاتفقنا عاوتاني غنلعبوا اليوم، فوقفت التصوير ديال ال vlog وجيت نقصر معاهم الخوت وغندوزهم لكم في ال vlog. المهم تعيشوا معايا التجربة البلاد كيفاش دايرة، فهمت والله كيفاش. ها هما الدراري الخوت، وحيت تعطلت عليهم مشيت جبت لهم واحد بيمون ناكلوه، تعطلت عليهم كدير معاهم مع 7، ودابا راه اكثر من 7 تعطلت شي 7:30. هذا علي هذا شوف الدراري كي دايرين ما شاء الله. هذا علي عمر، هذا سميتو صعيبة ير دولت. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنا وعمر الهجمة الأولى جبنا البيت. دابا أخي واحد اللعب معاه هو عمر الدريمون الاحمر. اقسم بالله خويا نرتاح شوية حيت غدا عندي المونتاج، نقدر كاع نبدا المونتاج هاد الليلة. كنتمنى ال vlog ديال اليوم يكون عجبكم، ما تنساوش واحد ال like، تابوناو في la chaîne. مازال غتشوفوا بزاف ديال الحوايج هنايا على الدولة ديال كازاخستان. مازال غنمشيو للارياف الخوت غتعرفوا معايا على الثقافة اكثر واكثر. كازاخستان باش نقولها لكم من دابا انا مطول فيها، فوجدوا راسكم الفيديوهات غيكونوا واعرين. Subscribe Subscribe and like. Like. What is like in Ruski or Kazakh? Kazakhstan? Yeah, Kazakh. Тіркелу. ها؟ تركيلو және де لايك басу. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. تهلاو فاسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. فيديو كان خفيف ظريف على العاصمة، والفيديوهات الجايين غيكونوا صادمين ان شاء الله.